السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما من الجديد. خوتنا جبنا لكم les salons المحبوب خوتي في محل أثاث ثقة، صالون أنيق ب couleur بزاف شابة. خوتنا إن شاء الله يكون عجبكم كما عجبنا حنا يا خوتي. اضربوا فيلم حظك نوصفوه. خوتنا بعد ما ضربتوا فيه المحا خوتنا ان شاء الله يكون عجبكم. Bon نوصفوكم هذا le salon خوتي، يعني ان شاء الله يكون كما يقول لك ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم خوتنا، وربي يعطيكم الصحة وزورونا المحل خوتنا، راح نتلاقاو بزاف صوالح يعجبوكم ان شاء الله في محل اثاث ثقة، وانتم اللي راكم رايحين تستفادوا خوتي. بسم الله خوتنا نبداو لكم بال en place تاعو. كيما راكم تشوفوا tissu تاعو بزاف شباب، يبان gris، يبان argent، يبان باج، يبان miel خوتنا، فيه بزاف يعني ال reflet تاع tissu ديالو. القاعدة تاعو D 30 خوتنا كيما راكم تشوفوا، يعني تحفة ما شاء الله و très très bien fini خوتنا. Les pieds تاعو sculptage à main كيما راكم تروماركيو خوتنا تحت، يعني حاجة تحفة ومرفود على القاعة خوتي، فيه قاعدة بزاف شابه خوتنا. نزيدو نروحو ال banquette تاع 3 places تاعو، banquette تاع 3 places تاعو خوتنا هبال قوة ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا خوتنا فيها مقسومة en deux، ال matelas تاعها D 30، tissu تاعها بزاف شباب خوتي كيما راكم تشوفوا، finition خياطة تاعو خوتي تحفة ما شاء الله. خوتنا المخدة تاعو درنا لكم هاد الجهة تاع tissu وهاد ال côté خوتنا كيما راكم تشوفوا بالريش لا الله. ال capitonnage تاعو لداخل خوتنا كيما راكم تشوفوا، يعني تحفة و très très bien fini خوتي. نروحوا ال banquette تاع deux places تاعو، راح نوصفوا لكم خوتنا sculptage خوتي، sculptage تحفة ما شاء الله خوتي، صدقوني غير فيه سوق بزاف شباب خوتنا، فيه سوق بزاف شباب خوتنا، surtout القاعدة تاعو، القاعدة تاعو خوتنا كيما راكم تشوفوا يعني تحفة ما شاء الله و très très bien fini خوتي. كنتو مع le salon اني خوتنا، ان شاء الله يكون عجبكم خوتنا. Le salon هذا زاد خوتنا ب 1 مليون خوتنا، السعر تاعو القديم كان 22 مليون 100، دوكا راهو 23 مليون 100 خوتنا، بالنقل 58 ولاية و les couleurs على حسب الذوق تاعكم خوتنا. وشكرا على المتابعة، وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. سلام.